هسه مرتاحة؟ تونست؟ خليتك بالقفص وما خليتك، قلت لك راح اخليك وخليتك، بس ربك طلعك. لك ها بعمل وجه. لك هسه انت جاي تضحك علي؟ تعال ساعدني ولك. بس قل لي شلون طلعت؟ شلون طلعت؟ انا شلون راح اطلع منه؟ هذا حالك، قلت لك لا تلعب ويا هذا، قلت لك لا تلعب وياه، اللي طب هنا ما يطلع، طببك بالقفص، انا اسبوع كامل بقيت هنا. تعال طب جوا، تعال تعال طب. والله ما اطب، انا رايح، خليك بس ربك يطلع على كان يكون واسطات ما طلعوني. يخاف العار نزم.